كنحتاجو في المقادير 4 البيضات، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الماء، معلقه كبيرة ديال الخل. انا خديت حامضه حكيتها. غادي نضيف كيس من ال vanille، غادي نضيف الكاس الاول من ال force، غادي نضيف كاس الثاني. انا درت 4 الخمارات. غادي نخلط جيدا المكونات مع بعضياتهم. غادي نضيف الكاس الثالث. هنا البنات غادي ندير 3 الكيسان ونص ديال ال force. غادي نضيف نص كاس الاخر ديال ال force. انا خديت الكوكوط دهنتها بالزبده ورشيتها بال force. غادي نخوي فيها الخليط. غادي نسد الكوكوط، ما غنديرش الصفاره، والعافية تكون مهيله. وفاش كطيب لينا الكيكه نشموا الريحة ديالها، كنحلوا الكوكوط كنلقاوها وجدات. ها هي الكيكه ديالنا وجدات كيف ما كتشوفوا معايا، هي محمرة من الجناب. انا غادي ناخذها، غادي نقلبها، غادي نحمرها من التحت في المقله، كتجي رطبه كيف ما كتشوفوا.